السلام عليكم. في هذه الحصة غادي نشوفوا واحد لو شابيتر مهم بزاف اللي هو البيلون دي بويسونس اي روندومون. الوغ هاد لو شابيتر تري امبورطون سورتو في لي زيكزامان كيتبازاو عليه بزاف من ناحية تاع لي زيكزارسيس اللي كيطيحوا في الموتور اسانكرون كيعطيو هاد البيلون دو بويسونس دائما. دابا هنا اول حاجه غادي نشوفوا واحد الدياغرام اللي خصو يتحفظ، ولكن ما غاديش تحفظ بهاد لي شيما هادو. حنا غادي نسامبليفيو هاد الدياغرام اللي اشاك فوا تكون باغي تجاوب على شي اكزرسيس يخص تحط في البرويون ديالك هذاك الدياغرام. دابا حنا غادي نحاولوا نشرحوا هاد الشيء اللي عندنا هنايا. دونك alors هذا لو دياغرام نتاع ليكولمون دي بويسونس. دونك عندي هنايا لو ستاتور، فوالا هادو لي زونطري تاع لاليمونطاسيون، حيت هنا الموتور راه كوبلي في ستاتور سوا اون ايطوال سوا اون تريونغ. دابا فاش جبت لي فاز تاع الريزو و اليمونتيت، دونك غادي ابسوربي ليا واحد لا بويسونس الكتريك. هذيك لا بويسونس الكتريك كتابسوربا او نيفو ديال لو ستاتور. دابا شنو كيوقع قبل ما توقع عندي ديك لا كونفيرسيون الكتروميكانيك، يعني ديك لا بويسونس الكتريك قبل ما تحول للان بويسونس اللي هي ميكانيك كيصرا يوقعوا عندي دي بيرت اللي هما دي بيرت جول ستاتوريك و لي بيرت فير. غادي نشرحوا كل بيرت اون ديتاي. دابا غير نشوفوهم يعني بصفه عامه. قلنا غادي يمشيو ليا لي بيرت جول ستاتوريك و لي بيرت فير. الوغ من بعد هاد لا بويسونس ابسوربي كيضيع منها هاد لي بيرت جو ستاتوريك و لي بيرت فير، كتبقى ليا واحد لا بويسونس اللي كتسمى لا بويسونس ترانسميز. هاد لا بويسونس ترانسميز لمن ترانسميز للروتور، هادي راهي بويسونس ترانسميز او روتور. دابا هاد لا بويسونس ترانسميز عندها واحد التسميه اخرى هي كتسمى لا بويسونس الكترومagnétique، كتسمى لا بويسونس الكترومagnétique. هاد لا بويسونس الكترومagnétique فاش تنزل على لو روتور، الوغ هنا لو روتور بالدور ديالو كيصراو فيه دي بيرت اللي كيسميهم هنا لي بيرت جول روتوريك، دي بيرت جول او روتور كيتسموا دي بيرت جول روتوريك. كيما او نيفو ديال ستاتور كانوا عندي دي بيرت جول اللي هما في ستاتور، هنايا عندي دي بيرت جول اللي هما فين في الروتور. من بعد هاد لا بويسونس ترانسميز تضيع بها هاد لي بيرت جول روتوريك، شنو تبقى لي واحد لا بويسونس ميكانيك توتال. هاد لا بويسونس ميكانيك توتال، لا بويسونس ميكانيك توتال هي لا بويسونس ميكانيك اللي غادي تدور ليا لو روتور بلس لا شارج، يعني لونسوم غادي يدور فيها الروتور و لا شارج. انا نحاول هاد لا بويسونس ميكانيك نقلع بها واحد شويه اللي كيتسموا لي بيرت ميكانيك. هاد لي بيرت ميكانيك هي لا بويسونس اللي كدور ليا الروتور مع لي فروتمون تاع لي رولمون. علاش؟ باش نخلي لا بويسونس الخالصه بير اللي كدور ليا غير لا شارج اللي كنسميها لا بويسونس اوتيل، نعاود قلنا او نيفو تاع لو ستاتور غادي تابسوربا ليا واحد لا بويسونس الكتريك في لاليمونطاسيون. لو ستاتور غادي يوقعوا فيه دي بيرت اللي كنسميوهم لي بيرت جول ستاتوريك و لي بيرت فير ستاتوريك. سي بون. من بعد ما يضيعوا ليا هاد لي بيرت كتبقى ليا واحد لا بويسونس اللي كتسمى لا بويسونس ترانسميز للروتور، وكيسميوها ايضا لا بويسونس الكترومagnétique. هاد لو روتور فاش تجي نازل عليه هاد لا بويسونس ترانسميز حتى هو كيدير ليا دي بيرت اللي كيتسموا دي بيرت جول روتوريك، يعني في دوك لي بار اللي كنا هضرنا عليهم في لا كونستركسيون، دوك لي بار ديال الالومنيوم كيدير ليا دي بيرت جول اللي هما روتوريك. من بعد ما يمشي لا بويسونس ترانسميز نقصوا بها لي بيرت جول روتوريك، تبقى ليا لا بويسونس ميكانيك توتال. كيما قلت لكم هاد لا بويسونس ميكانيك توتال سي لا بويسونس كيفي تورني لو روتور بلس لي فروتمون بلس لا شارج اللي راهي اكستيريور، الحموله ميكانيكيه اللي يدورها الموتور كتدور كلشي. انايا غالبا ما نحاولوا نقلبوا على لا بويسونس اوتيل، يعني هاد لا بويسونس اوتيل هي اللي كتهمنا بزاف حيت هي اللي كتدور ليا لا شارج. دونك شنو كنديروا في هاد لا بويسونس ميكانيك توتال؟ نحيدوا منها دي بيرت اللي كيتسموا دي بيرت ميكانيك. شنو هما دي بيرت ميكانيك؟ يعني هاد لا بويسونس ميكانيك توتال كنقلعوا بها داك الشيء اللي كيدور غير الروتور ولي فروتمون،
وشنو كتبقى لي؟ تبقى لي غير لا بويسونس اوتيل. لا بويسونس اوتيل اللي كدور ليا لا شارج بوحدها. دابا حنايا كما قلت لكم هاد الدياغرام راه مهم بزاف وخصو يتحفظ. دونك ما غاديش يتحفظ بهاد الرسومات هادو، وانما يتحفظ بواحد كما نقولوا واحد الدياغرام اللي هو بسيط. الوغ غادي نشوفوا هنايا نديروه دياغرام ديكولمون دي بويسونس. هذا تسمى دياغرام ديكولمون دي بويسونس. مزيان. دونك قلنا شنو كيكون عندها؟ تكون عندي لا بويسونس ابسوربي ياك. هاد لا بويسونس ابسوربي غادي كتكون ابسوربي او نيفو ديال لو ستاتور. لو ستاتور غادي كري ليا دي بيرت، غادي يكونوا دي بيرت اللي كيتسمى لي بيرت جول في ستاتور، يعني في لي زونرولمون نتاع ستاتور، في داك البوبيناج تاع ستاتور كيدير ليا دي بيرت جول. وحتى غادي يوقعوا ليا دي بيرت فير في داك الفيرومagnétique نتاع الموتور. غادي نهضروا على هاد لي بيرت فير، غادي نحاولوا نشرحوا فيهم مزيان غنوصلوهم. من بعد ما لا بويسونس ابسوربي مشى بها لي بيرت جول ستاتوريك ومشاو بها لي بيرت فير، غادي تبقى لي واحد لا بويسونس اللي كتسمى لا بويسونس ترانسميز للروتور. هاد لا بويسونس ترانسميز للروتور هي لا بويسونس الكترومagnétique. هاد لا بويسونس الكترومagnétique فاش جي نازله على الروتور حتى هو غادي يكري ليا دي بيرت جول كيتسمى دي بيرت جول اللي هما روتوريك، دي بيرت جول روتوريك. وشنو غادي تبقى لي لا بويسونس ميكانيك توتال. لا بويسونس ميكانيك توتال. هاد لا بويسونس ميكانيك توتال شنو هي؟ هي لا بويسونس ميكانيك اللي مسؤوله على انها تدور لونسومبل، يعني تدور الروتور مع لي فروتمون ديال لي رولمون مع لا شارج ميكانيك اللي راهي على برا. يعني هذه لا بويسونس ميكانيك ديال كلشي اللي كتدور كلشي. ولكن حنا في هاد لا بويسونس ميكانيك توتال كنبغيو حنايا نقلبوا غير على ديك لا بويسونس الخالصه اللي كتدور ليا غير لا شارج ميكانيك. دونك شنو كنمشي ندير؟ هاد لا بويسونس ميكانيك توتال نحيدو منها دي بيرت اللي كيتسموا دي بيرت ميكانيك. هاد لي بيرت ميكانيك هما اللي مسؤولين على التدوار غير نتاع الروتور مع لي فروتمون. وشنو غادي يبقى لي في الاخر؟ غادي تبقى لي غير لا بويسونس اوتيل. لا بويسونس اوتيل هي اللي كتونطريني لا شارج. دابا هذا الدياغرام بصفه عامه هذا هو اللي قلت لكم خصو كما نقولوا ا روتونير. هذا ا روتونير باركر. دونك لان كل تمرين غادي تجي تخدمو الا خصك في البرويون ديالك دير هاد لو دياغرام هذا، حيت هاد لو دياغرام هو اللي غادي تعرف به دوك لي زيكواسيون تاع البيلون. يعني شكون اللي يساوي شكون بلس ولا مثلا الى عرفت هاد الدياغرام راه بحال قانون العقد في الالكتريسيتي، بحال الوادينو. غادي تقدر تقول لي ان لا بويسونس ابسوربي شنو تساوي؟ لا بويسونس ابسوربي غادي تساوي ليا هادشي اللي ضاع زائد هادشي اللي ضاع زائد هادشي اللي بقى، او هادشي اللي بقى كيساوي هادشي اللي كان في الاول نقصوا به هادشي اللي ضاع، ولا هادشي اللي كان بقى كيساوي هادشي اللي ضاع به بلس هذا اللي بقى منه، وهذا اللي بقى منه عاودك هادشي اللي ضاع به بلس هذا اللي بقى منه، ولا العكس. يعني تقدر تمشي ديريكت ولا تقدر تولي مارش اريير. الا بغيت تولي مارش اريير غادي دير داكشي اللي كان تنقص به داكشي اللي ضاع، ولا بغيت تمشي ديريكت غدير داكشي اللي راه عندك يساوي داكشي اللي ضاع زيد عليه داكشي اللي بقى. سي بون. ولا تقدر تقول كاع لا بويسونس ابسوربي اللي عندي انا في الاول كتساوي كاع هادشي اللي ضاع وزيد عليها هادشي اللي بقى في التالي اللي تطلاشر. يعني كتكون عندي لا بويسونس ابسوربي تساوي لا بويسونس اوتيل. يعني هنا تقدر تقول لا بويسونس ابسوربي شنو تساوي لك لا بويسونس اوتيل اللي استعملناها زيدوا عليها سيغما ديال لي بيرت. يعني المجموعه ديال هاد لي بيرت اللي هما لي بيرت جو ستاتوريك، لي بيرت فير، لي بيرت جو روتوريك ولي بيرت ميكانيك. نوليو لهنايا الشيما ديالنا. كما قلت لكم الشيما ما تاخذوش بهذا الرسم هذا، وانما خذوه بهاد لا فاصون هذه، خذوه بهاد الدياغرام اللي درناه هنا.
دابا غادي نحاولوا مثلا هاد لي زيكواسيون اللي كنا يلاه نهضر عليهم دابا. هاد لي زيكواسيون اللي كنا نهضروا عليهم دابا. شنو عندي هنا؟ عندي ان لا بويسونس ابسوربي شنو كتساوي؟ كتساوي بيرت جو ستاتوريك بلس لي بيرت فا بلس ترونسميس. سي نورمال. هادي كتساوي هادشي اللي ضاع هنايا وهادشي اللي ضاع هنا زائد هادشي اللي بقى. دونك عندي تقدر تقول لا بويسونس ابسوربي شنو تساوي؟ كتساوي لي بيرت جول ستاتوريك زيد عليهم لي بيرت فا زيد عليهم لا بويسونس ترانسميز. زيدوا عليهم لا بويسونس ترانسميز. نقدروا نقولوا عاود ان هاد لا بويسونس ترانسميز نقدروا نزيدوا نصرفوها. هاد لا بويسونس ترانسميز تقدر تزيد تصرفها هنايا. شنو تقول؟ ان لا بويسونس ترانسميز تساوي لي بيرت جول روتوريك بلس لا بويسونس ميكانيك. دونك تولي عندك هنا لا بويسونس ابسوربي شنو تساوي؟ لي بيرت جول ستاتوريك زائد لي بيرت فا زائد لا بويسونس ترانسميز. شنو قلنا على لا بويسونس ترانسميز؟ هي لي بيرت جول روتوريك بلس لا بويسونس ميكانيك توتال سي بون. تقدر كاع تزيد تكمل عليها نتايا. شنو غادي تقول؟ يعني هاد لا بويسونس ميكانيك توتال اسمو كتساوي يا هنايا الا بغينا نقولوا هاد لا بويسونس ميكانيك توتال اسمو تساوي لي بيرت ميكانيك تزيد عليها لا بويسونس ايتيل. يعني هاد الدياغرام ساهل بزاف. دونك بالنسبه ليا هادشي اللي من حتى لهنا راه هو لا سوم ديال لي بيرت. هذا هو سيغما ديال لي بيرت. سي بون. وهذه هي لا بويسونس اوتيل اللي كانت اونطريني ليا لا شارج. وهذه لا بويسونس ابسوربي اللي كانت ابسوربا. يعني هذه راهي الكتريك. هذه راهي الكتريك وهذه راهي ميكانيك. حيت الفونكسيونمون اللي رانا شرحوه سي ان فونكسيونمون اللي هو موتور. دابا شنو بقاو ليا؟ هاد لا بويسونس ترانسميس كذلك شي مرات كنديرو هاد لا بويسونس ميكانيك تقدر تكتبها على هاد الشكل. بويسونس ميكانيك راسها شنو كتساوي لك؟ بيرت ميكانيك بلس لا بويسونس اوتيل. هادي كتساوي لك هاد لي بيرت ميكانيك بلس لا بويسونس اوتيل. عادي راه لا باز هي هاد الدياغرام هذا. الا عرفت هاد الدياغرام راك تعرف تجبد كاع لي زيكواسيون اللي ممكن تجبدهم. زيدوا ايكواسيون اخرى مثلا هاد لا بويسونس ترانسميس شنو هي؟ لا بويسونس ترانسميس قلنا سوا غادي دير لا بويسونس ترانسميس تساوي لك لي بيرت جور روتوريك زائد لي بيرت ميكانيك زائد لا بويسونس اوتيل. ولا تقدر تولي مارشاليال. الو الا ولينا مارشاليال شنو غتولي عندي لا بويسونس ترانسميس؟ غتعطيني لابسوربي ونقصوا بها هادشي اللي ضاع بها. دونك لا بويسونس ترانسميس لا بويسونس ترانسميس غادي تساوي لي لا بويسونس ابسوربي ونقصوا بها لي بيرت جول ستاتوريك ونقصوا بها لي بيرت فار. كيبقى ليا واحد القضيه عاودك مهمه هي ديال لو روندومون المردود. لو روندومون شنو هو لو روندومون؟ كيرمزوا له نو شحال كتساوي لا بويسونس اوتيل سور لا بويسونس ابسورب. بيان سور غادي يكون دائما صغر من واحد سي نورمال. واسمو خرج ليا على واسمو دخل في الاول. دونك بويسكو عندي دي بيرت دونك اوتوماتيكمون واسمو غادي تلقى في التالي راه يكون قل واسمو عطيت في الاول. دونك الاوتيل على لابسوربي دائما كيكون صغير على واحد. و شي مرات كيعطيوه بالبورسونتاج. راك مثلا اكزومبل تلقى مثلا هنايا 100 كيلو وات وهنا بقات لك هنا 90 كيلو وات. دير الحساب ديالك تلقى مثلا عندك روندومون 90% يعني ولا 88% يعني 0.88. دونك هذا بالنسبه للدياغرام ديال لي كولمون دي بويسونس. دابا شنو غادي نديرو؟ هو غادي نبقاو نشوفو كل بويسونس على حده. يعني نمشيو لابسوربي ونتريتيوها مزيان
ونمشيو للبيرت جوج ستاتوريك نشوفوهم مزيان، نشوفو كل وحده راسها. غير واحد القضيه قبل ما ندخلو في لي ديتاي، كاين واحد زوج ديال لي بيرت كيجمعوهم. عندك هادي لي بيرت فار و لي بيرت ميكانيك، لي بيرت فار و لي بيرت ميكانيك. هاد لي بيرت فار و لي بيرت ميكانيك كيسميوهم لي بيرت كوليكتيف. دابا انا فاش رسمنا حنا فاش درنا ان لا بويسونس ابسوربي كتساوي لا بويسونس اوتيل. قلنا لا بويسونس اوتيل زائد سيغما ديال لي بيرت. شنو هما هاد لي بيرت؟ قلنا عندي لي بيرت جول ستاتوريك و لي بيرت فار و لي بيرت جول روتوريك، زيد عليهم لي بيرت ميكانيك. هاد لي بيرت فار و لي بيرت ميكانيك هادو كيجمعوهم غير في واحد النوع نتاع لي بيرت اللي كيتسموا لي بي سي. هادو لي بي سي شنو كيساويو؟ قلنا لي بيرت فار بلس بيرت ميكانيك. هادو كيسميوهم لي بيرت كوليكتيف. هادو كيتسموا لي بيرت كوليكتيف. لي بيرت كوليكتيف. علاش بالضبط هاد لي بيرت فارو لي بيرت ميكانيك عزلوهم هما من دون لي زوتر بيرت؟ حيت هاد لي بيرت ما كيديبونديوش بالفونكسيونمون يعني تاع الموتور واش راه افيد ولا اون شارج. هادو اي فوا كتحسبهم كيبقاو لي ميم، كيبقاو نفسهم ما كيتبدلوش. بار كونتر لي زوتر بويسونس كيتبدلوا على حساب لا شارج وعلى حساب فونكسيونمون ديال الموتور. يعني بالنسبه لا بويسونس ابسوربي راه ماشي هي نفسها الا بدلت الموتور لا شارج. كذلك لا بويسونس اوتيل، كذلك الكورون ابسوربي، كذلك لي بيرت جو ستاتوريك، كذلك لي بيرت جو روتوريك. الا لي بيرت فار و لي بيرت ميكانيك ان فوا تحسبهم في ليسي مثلا افيد راه غادي يبقاو خدامين حتى في ليسي اون شارج. داكشي علاش هادو عزلوهم كيتسموا لي بيرت كوليكتيف ولا كيسميوهم لي بيرت كونستانت. كيسميوهم حتى لي بيرت كونستانت. هادو كيتسموا لي بي سي لي بيرت كوليكتيف وكيتسموا لي بيرت كونستانت. فوالا هادشي اللي كنت هضرت عليه هنايا، هادو لي بيرت كوليكتيف ولي بيرت كونستانت. عندي هادي كنا المهم هاد لي فورميل راه كيتجبدوا غير بالدياغرام، كيتجبدوا لنا غير بالدياغرام. نعاود نرسم الدياغرام غير في السا ها هو بسرعه. لا بويسونس ابسوربي، عندي البيرت جول ستاتوريك، عندي لي بيرت فار، تبقى لي لا بويسونس ترانسميز نمشيو بها لي بيرت جول روتوريك، تبقى لي لا بويسونس ميكانيك توتال تمشي بها لي بيرت ميكانيك، تبقى لي لا بويسونس اوتيل. فوالا دائما هذه قبل ما تجاوب على شي تمرين حط هذه بين عينيك هنايا في الوساخ باش تبقى تولي لها اشاك فوا تبغي تعرف دوك المعادلات واش خصك دير بلس ولا خصك دير موان. دابا غادي نبداو نديطايي في كل لا بويسونس راسها. الو غادي نبداو بلا بويسونس ابسوربي. نعم Alors la puissance absorbée au niveau du moteur, ها هو عندي الموتور مثلا. دابا غادي نبداو بلا بويسونس ابسوربي. راني هنايا عندي ان موتور كما كتشوفوا هنايا. هذا نورمالمون خصكم تكونوا ديجا مراجعين الموديول ديال لاناليز دي سيركوي اكورو التيرناتيف و سورتو التريفازي و لي شارج اللي هما ايكيليبري. الوغ نورمال هذا الموديل 6 نتاع البريميير اني ليزا. انا فاش غادي نسالي مع الموتور اسانكرون غادي ندير مع البريميير اني شي دروس نتاع لي سيركوي الكتريك نتاع الالتيرناتيف وحتى ديال الكونتيني. ولكن حنا دابا بويسكو راكو في دوزيام اني غادي نسيبوزي راه هذوك لي رولاسيون نتاع البريميير اني نتاع التريفازي راكو عارفينهم. دونك ها هي عندي لا ماشين. هاد لا ماشين كتشوفوا جايينها ثلاثه د الخيوط، ثلاثه ديال لي فاز.
بويسكو راه جايين هاد دونك راهي ديجا كوبلي، يعني هاد لا ماشين سوا راهي تكوبلات اون ايطوال سوا تكوبلات اون تريون. عندي هاد لا طونسيون هاد لا طونسيون U entre phase هذا كيتسمى لا طونسيون دو لين، هذا كيتسمى لا طونسيون ديال لا لين. الو في لا طونسيون ديال لا لين درنا واحد الفولتمتر مثلا. بالنسبه الاي هذا كيتسمى الكورون ديال لا لين، كورون دو لين اللي غادي في الخيط، هذا كورون دو لين اللي غادي في الخيط. عندي الكوسفي الفاكتور دو بويسونس هو هذا نتاع لا ماشين. الوغ لا فورمول مشهوره بزاف تاع لي شارج تريفازي ايكيليبري. لا بويسونس ابسوربي شنو هي؟ لا بويسونس ابسوربي كتساوي راسين دو 3 او في اي في كوس في. دونك عندي هنايا لا بويسونس ابسوربي شنو هي؟ راسين دو 3 او اي كوس في. الاو نعاود الاو هو لا طونسيون ديال الريزو، لا طونسيون كومبوزي. هذا الاو راه طونسيون قلنا كيتسمى لا طونسيون دو لين، لا طونسيون دو لين اونتر بارونتيز هو لا طونسيون كومبوزي دو ريزو، لا طونسيون كومبوزي ديال الريزو. فوالا. بالنسبه لاي هذا الكورون دو لين، هذا الكورون دو لين. الكوس في راه باين، كوس في هذا الفاكتور دو بويسونس، فاكتور دو بويسونس. الوغ لا ميثود كيما نقولوا براتيك اللي كيديتيرمينيو بها هاد لي زيليمون هما هي هاد. دونك كتجيب ان امبيرمتر اون سيري مع الفاز مع الخيط اللي غادي للموتور. دونك هنايا الكورون غادي ميزوري لك الكورون ديال لا لين، لا فالور افيكاس بيان سور، لا فالور افيكاس ديال الكورون ديال لا لين. كذلك اونتر فاز نديرو ان فولتمتر اللي غادي يعبر ليا لا طونسيون دو لين اللي هو لا طونسيون كومبوزي افيكاس اونتر فاز. الفاكتور دو بويسونس نورمالمون خصو يكون عطاوه لنا في لي دوني. داكشي علاش كيفضلوا من الاغلب تاع في كالكو زيكزارسيس كاين واحد لا ميثود تري بويسونت اللي كتسمى لا ميثود دي 2 وات متر. هاد لا ميثود دي 2 وات متر شنو كتقول لك؟ هذه هي لا ميثود ديال لي 2 وات متر. كيقول لك ان الموتور يكفي ان نجيب واحد الزوج ديال لي وات متر ونبرونشيهم. راه حتى عطاوها في ليكزام هاد العام، راه عطاو في ليكزام واحد التمرين على الاسانكرو في لا ميثود دي 2 وات متر. كيقول لك غادي نجي نبرونشي الوات متر الاول ما بين لا فاز الاولى ولا فاز الثالثه، ونبرونشي الوات متر الثاني ما بين لا فاز الزوجه ولا فاز الثالث. بزاف ديال لي ستاجير كيغلطوا كيقول له تراسي لينا الشيما ديال الشيما براتيك نتاع لا ميثود دي 2 وات متر. شنو كيدير؟ كيجيب الوات متر الاول كيبرونشيه مع الاولى والثانيه، ويجيب الوات متر الثاني يبرونشيه مع الثانيه والثالثه. غلط. خص الوات متر الاول تبرونشيه ما بين الاولى والثالثه، والوات متر الثاني تبرونشيه ما بين الثانيه والثالثه. دابا هنا هاد لي دو وات متر غادي شاك وات متر غادي انديكي لك واحد لا بويسونس. مثلا الوات متر الاول ميثود دي 2 وات متر. ميثود دي 2 وات متر. دونك بالنسبه للوات متر الاول الشيما ديالها هي هذا، الشيما ديالها هو هذا هو الشيما ديالها. بالنسبه للوات متر الاول غادي نقولوا راهي غادي افيشي ليا الوات متر الثاني، لا الاول افيش غادي انديكي واحد القيمه مثلا اللي هي بي 1. الوات متر الثاني غادي افيشي واحد لا فالور بي 2. دابا شنو غادي نستنتج بهاد لي دو فالور؟ غادي نعرف بهم لا بويسونس ابسوربي، لا بويسونس ابسوربي اللي ابسوربيها الموتور اللي هي بي 1 بلس بي 2. وغادي نعرف واحد الحاجه مهمه اكثر، نعرف نجبد حتى لا بويسونس رياكتيف ابسوربي.
لا بويسونس رياكتيف ابسوربي بهذاك الموتور اللي غادي تساوي ليا راسين دو 3 فوا بي 1 موان بي 2 بي 1 موان بي 2 يعني هاد لا بويسونس بي 1 نقصو بها بي 2 ملتيبلي فوا راسين دو 3 غادي تعطي ليا حتى لا بويسونس رياكتيف. علاش مزيانه هاد القضيه هادي؟ حيت دابا الا لقيت لا بويسونس اكتيف ولقيت لا بويسونس رياكتيف نقدر نجبد حتى لا بويسونس ابارونت ابسوربي. لا بويسونس ابارونت شنو غادي تكون تساوي؟ هي راسين بي ا او كاري بلس كيو ا او كاري. فوالا دونك هادي لا بويسونس ابارونت. وإلا جبت لا بويسونس ابارونت راك غادي تعرف الكوسفي واسمو كيساوي هو لا بويسونس ابسوربي اكتيف ديفيزي على لا بويسونس ابارون. هادو كاع علاقات اللي سيبوزي راكو قريتوهم في الموديول تاع تريفازي، في الموديول لاناليز دي سيركوي ا كورون التيرناتيف. كذلك تقدر تجبد حتى الكورون ابسوربي، حيت اس ا شنو كتساوي؟ اس ا كتساوي راسين دو 3 او في الاي. سي بون. دونك الا كنت لا طونسيون ديال لا لين انا عارفها وهذه راني حسبتها، غادي نجبد حتى الكورون ديال لا لين اللي ابسوربي الموتور. هادشي فاش مزيانه لا ميثود دي دو وات متر، حيت غير ابارتير غير من زوج ديال لي وات متر تجبد كاع داكشي اللي خصك في الدخلان تاع الموتور. بصح لا ميثود الاولى شويه ضعيفه، يعني هاد نهضر على هاد لا ميثود الاولى شنو يعني يا تعبر لا طونسيون لا طونسيون وتعبر لو كورون واسمو يخصك الكوسفي. خص ضروري يعطيوك الكوسفي باش يلاه تحسب لا بويسونس ابسوربي باش عاد تقدر تجبد الرياكتيف وتجبد داك الشيء الاخر. هنا لا ميثود دي دو وات متر لا نحتاج غير دو وات متر، الفاز الاولى والفاز الثالثه والوات متر الثاني الزوجه والثالثه. ها هو لقيت لا بويسونس ابسوربي اكتيف، ها هو لقيت لا بويسونس ابسوربي رياكتيف لا فورمولا درناها، ها هي لا بويسونس ابارونت، ها هو الفاكتور دو بويسونس. دونك حداو راسكم بهاد لا ميثود دي دو وات متر راهي كتحط بزاف، وسيرتو الموتور كورو التيرناتيف لي موتور اسانكرون عندهم واحد لا رولاسيون كيما نقولوا واحد العلاقه وطيده مع الموديول ديال العام اللي داز، الموديول ديال لاناليز دي سيركوي اكورو التيرناتيف، وبالضبط في لي شارج تريفازي ايكيليبري. دونك الواحد خصو يراجع داك الشيء هذاك باش يقدر ما يوقعلوش مشكل في الفهم تاع الموتور اسانكرون. فوالا دابا غادي نحاول نحبس الفيديو هنايا، شنو كنا شفنا لا بويسونس ابسوربي هي اللي شفناها، يعني شفنا لا بويسونس ابسوربي هذه. دابا شنو غادي ندخلوا نهضروا على لي بيرت جول ستاتوري، كيفاش نحسبوا لي بيرت جول ستاتوري. فوالا دونك نكملوا فيديو اخر. السلام عليكم.